ترى جاهز. السماعات هنا احطها هنا اشبكها هنا هنا هو وابدا معاك مقلب من الماوس حضرتك عادي. مموز هو دكتور مموز. طب في بتاع اصفر اللي هو هاي دكتور هاي الليزر. الليزر تمام. طب ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرة اليوم عبارة عن Pharmacological Treatment of Cough. Pharmacological Treatment of Cough. احنا جينا ولا نستنى شوية؟ نستنى 5 دقايق كمان؟ الساعة كام معانا؟ إلا دقيقتين؟ طب نستنى دقيقتين أو 3 يكونوا. احنا حضرنا اخر مره التيوبركلوزس، حضرتوه معايا. كان في سؤال طالبه سالته لي، قالت لو هو خد تي بي اوريدي انفكتد فهل هو ينفع يكون ياخد الفاكسين بتاع التي بي بعد كده؟ الاجابه ما ينفعش. هو لو تيوبركلين تيست بوزيتيف او جاله تي بي قبل كده ما ينفعش ياخد الفاكسين، لكن ينفع ياخد التريتمنت. ولو التريتمنت ما جابش نتيجه الفيرست لاين مع السكند لاين مع كده بنكرر تاني في حالات الريزيستنت عليكم السلام لغايه لما بيشفى باذن الله. لكن ما ينفعش خالص اديله فاكسين لو هو اوريدي انفكتد مع تيوبركلوز. دكتورة تركز على الارقام انت؟ نعم. تجيب اسئله بالارقام؟ ارقام يعني 25% 30%. بالنسبه لايه؟ ادويه في كلام ارقام. في المحاضره دي انا هقول لكم وانا بشرح هقول لكم. يعني لا قصدي الارقام، تجيب سؤال مثلا ترو اور فولس بتغير الرقم مثلا. لا مفيش ترو اور فولس في المس كيو. يعني لكن الحاجات مش ترو اور فولس عفوا. مفيش ترو اور فولس. وتش ذا فولوينج. لا مفيش. ممكن اكسبت، ممكن وتش ذا فولوينج. تكون جمله فيها رقم تكون غير الرقم. يعني لو حاجه مهمه انا هقولها، لو رقم يهمنا انا هقوله، لو مش يهمنا انا هقول لكم ده مش يهمنا. خلاص. طب استنى بس لما نكمل كده باذن الله. في اجزاء هشرحها لكم بالتفصيل ان شاء الله، وفي اجزاء هتاخدوها في محاضرات الانتي هيستامين، لان الانتي هيستامين دكتور يوسف سرايرة هدوها لكم بالتفصيل. فانا بس هذكر لكم الانتي هيستامين استعمالاته ايه هنا، لكن ان ديتيلز مع دكتور يوسف ان شاء الله. لو في ناس بره يعني يبداوا يجوا عشان نبدا نشرح لو سمحتوا. لو في لسه دكاتره بره يبداوا يجوا. التقسيط. نعم. التقسيط. ازاي؟ شوي طب ما انا لازم يكتملوا عشان اشرح. يكتملوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للفارماكولوجيكال تريتمنت اوف كاف، طبعا انتوا عارفين ان في نظام جديد في المحاضرات اللي هي بنوصل للناس اللي بره المدرج وفي نفس الوقت بنوصل لكم الكلام، على اساس هم قالوا لا احنا عايزين at the same time يتشرح لنا نفس الكلام. تمام؟ طب يا ريت يا جماعه لو في دكاتره بره يبداوا بقى. هنبدا. بالتالي احنا عدينا كده ساعتك كام؟ طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا pharmacological treatment of cough. من السهم اللي تحت. مش مفروض ان هي تعالي من طيب مش خلاص. cough physiology.
عندي انا في كاف ريفلكس بيحصل عندي، تمام؟ بيعمل ايه؟ induction induced coughing and expectoration. يعني مش مبين. اضغط على السن. تمام. كاف ريفلكس، كاف فيسيولوجي، كاف ريفلكس induced coughing and expectoration. يعني بيعمل ايه الريفلكس ده؟ بيخلي يحصل كافنج وبيحصل اكسبكتوريشن، يعني بيخرج الحاجه اللي جوه الريسبيراتوري سيستم، سواء كانت سبيوتم او بلغم او كده، بيخرج بره. initiated by irritation of sensory receptor in the respiratory tract. ازاي بيحصل له initiation؟ بيحصل irritation لريسبتورز معينه في الريسبيراتوري تراكت اسمها sensory receptor. يبقى انا عندي حاجتين في الكاف ريفلكس: induce coughing and expectoration. تاني حاجه initiated by irritation of sensory receptors in the respiratory tract. طيب to remove secretions or foreign objects. طبعا مهم جدا لو في secretion او foreign body دخل باي طريقه، الكف ده بيخرجه بره، فالكف ده هنا يعتبر حاجه فسيولوجيه صحيه. خلاص؟ طيب عندي two basic types of cough. عندي productive cough congested remove excessive secretions، اللي هو بنسميه لو في كحة معاها بلغم معاها سبيوتم، ده بسميه productive cough. خلاص؟ طيب non productive cough اللي هو dry cough، اللي هو ما بيحملش معاه سبيوتم ولا secretion. يبقى أنا عندي في dry cough وفي productive cough. Most of the time coughing is beneficial. ليه beneficial؟ remove excessive secretions, remove potentially harmful foreign substance. يعني في معظم الأوقات coughing ده يعتبر beneficial، مفيد مش مضر. ليه؟ remove excessive secretion, remove potentially harmful foreign substance. In some situations coughing can be harmful, such as after hernia repair surgery. بعض الأحيان هنا ده harmful. ليه؟ زي عمليات الهرنيا مثلا، انا عامل هرنيا ريبير اوبريشن للبيشنت، فالكف ده ممكن يأذيه. خلاص؟ ففي بعض الاحيان هو مؤذي مش بنفيشن في بعض الاحيان، وده ابرز مثال لينا عندنا. كيف يأثر على الهرنيا؟ نعم؟ كيف يأثر على الهرنيا؟ انت لما بتعمل كف بتستعين بكام عضله؟ كتير، مش كده؟ تستعين بكتير، فانت هنا عامل هرنيا فور اكزامبل يعني، وقافل ولسه عامل عمليه وكده، فالعضلات دي كلها بتشتغل معاك، ممكن الاوبريشن دي تتفتح او يحصل لها اي هارمفul افكت. تمام؟ طيب عندي هنا انتي تاسيف ديفينيشن. انتي تاسيف ديفينيشن ممكن يجي لك السؤال في الامتحان انتي تاسيف. خلاص؟ انتي تاسيف ديفينيشن drugs used to stop or reduce coughing. الدراجز اللي بتستعمل كأنتي تاسيف يا اما توقف الكافنج يا اما تعمل له ريدكشن، يا اما توقفه يا اما تقلله. طيب في عندي اول حاجه اوبيويد اند نون اوبيويد. في اوبيويد دراجز وفي نون اوبيويد دراجز. ناركوتيك اند نون ناركوتيك. طبعا اوبيويد بيبقى فيها جزء مخدر، خلاص، ونون ناركوتيك. used only for non-productive cough. يبقى لو جالنا سؤال في الامتحان المجموعة دي بتستخدم ليه non-productive cough أو dry cough. في other drugs في other drugs، في bronchodilators، في antihistamine، وفي local anesthetics. في bronchodilators وفي انتي هيستامينز ولوكال انستيكس. طب حد يقول لي يعني اللوكال انستيكس ده ليه دوكين كده بنستعمله ازاي يعني؟ هو عنده بقى. نعم؟ انهيلر؟ نيبيولايزر. انهاليشن
في النيبيولايزر. تمام؟ طيب antitussive mechanism of action opioid suppress the cough reflex by acting on the cough center in the medulla. تاني ازاي الاوبيويد بيشتغلوا؟ الاوبيويد بيشتغلوا suppress the cough reflex by acting on the cough center in the medulla. دي mechanism of action of opioid. طب examples كودين، هيدروكودون، ديكستروميزورفان، كلوبيوتينول. طب هنركز اكتر في دول على ايه؟ هنركز على الكودين والهيدروكودون والدكستروميزورفان. ليه مش هنركز على الكلوبيوتينول؟ الكلوبيوتينول ده كان دراج ابتدى يتسحب في الولايات المتحده من سنه 2007 لان هو بيأثر على الكيو تي انترفال، فابتدوا يسحبوه كله من الاسباب. تمام؟ كودين narcotic analgesic antitussive direct central action in the medulla high abuse potential. يعني هو احتمال كتير قوي ندخل في حالة الابيوز من الكودين. consider drug interactions موجودة CNS depressant. خلاص؟ دextromethorphan هيدروبرومايد، في منه تابلت 15 مللي جرام وفي دروب 4 مللي جرام لكل ملي وفي سيرب 15 مللي جرام لكل 5 مللي. ده بيستخدم لايه؟ للدراي كاف. يبقى ديكستروميزورفان HBr او هيدروبرومايد، تابلت 15 مللي جرام، دروب 4 مللي جرام لكل ملي، سيرب 15 مللي جرام لكل 5 مللي فور دراي كاف. Dextromethorphan is an antitussive agent and unlike the isometric levorphanol يعني هو عبارة عن antitussive agent وعكس أو مش زي الايزومتريك ليفورفانول. يعني مش زيه في إيه؟ It has no analgesic or addictive properties. لا له analgesic effect ولا له addictive properties. The drug acts centrally and elevate the threshold for coughing. بيرفع الثريشولد فور كافينج. خلاص؟ يعني ايه بيرفع الثريشولد اوف كافينج؟ يعني بالنسبه هم عرفوا الثريشولد في الميديكال ديكشنري اللي هو concentration of citric acid اللي بتسبب اول 2 كافز. خلاص؟ فهو بيعمل ايه؟ هو بيرفع الثريشولد. يعني مش بسهوله البيشنت يكح، مش بسهوله يكون عنده كاف. It is about equal to codeine in depressing the cough reflex. بيعمل depression للcough reflex. In therapeutic dosage, dextromethorphan does not inhibit ciliary activity. لو أنا مدية أو مدي therapeutic dose صح ما بيعملش إيه؟ ما بيعملش inhibition للciliary activity. إيه الciliary activity دي؟ شعيرات بتبقى موجودة في البرونكيال تري اللي هي بتكنس أي foreign body وأي secretion بره. خلاص؟ يبقى هو ما بيعملهاش inhibition. Dextromethorphan is rapidly absorbed from the gastrointestinal tract and exert its effect in 15 to 30 minutes. الكلام ده اللي احنا بنقوله ده مهم؟ مهم. سواء ليك كطبيب سواء في الامتحان. The duration of action after oral administration is 3 to 6 hours. تقريبا من 3 ل 6 ساعات. يبقى هو بيشتغل الإفكت بتاعه من خلال 15 ل 30 دقيقة. طيب after oral administration duration قد ايه؟ من 3 ل 6 ساعات. ده بالنسبه لمين؟ للدكستروميزورفان. Dextromethorphan may produce central excitement and mental confusion. تعالوا بقى كل دراج له شقين. كل دراج في الكون له ادفانتج وله ديس ادفانتج. مفيش دراج ملوش ديس ادفانتج. طب بنختار ايه؟ بنختار اكتر دراج افكتيف في البريسكريبشن بتاعتنا واقل دراج في الديس ادفانتج. خلاص؟ Dextromethorphan may produce central excitement and mental confusion. Very high doses. خلي بالك احنا بنتكلم في very high doses. May produce respiratory depression. One case of toxic psychosis.
هايبر اكتيفيتي ماركت فيجوال اند اوديتوري هالوسينيشن. يعني ايه سايكوزيس ويعني ايه هايبر اكتيفيتي ويعني ايه ماركت فيجوال اند اوديتوري هالوسينيشن؟ سايكوزيس في الحاله دي البيشنت ما بيبقاش عنده فرق بين الحقيقه والخيال او الحقيقه واللي مش حقيقه، بمعنى ان هو يبتدي يشوف اشياء، يسمع اشياء كل اللي حواليه مش شايفينها ولا سامعينها. خلاص؟ ده بالنسبه للتوكسيك، يعني لو انا اديت توكسيك دوز. طبعا هايبر اكتيفيتي مفهومه، ماركت فيجوال اند اوديتوري هالوسينيشن. After ingestion of a single dose of 20 tablets 300 ملغ of dextromethorphan has been reported. حصل ايه مع البيشنت ده؟ خد 20 تابلت، تمام؟ 300 ملغ of dextromethorphan has been reported، فحصل له الاشياء دي. دextromethorphan كوشنز يعني كونترا انديكيتد في حالات ايه؟ hepatic disease asthmatic with MAOI monoamine oxidase inhibitor، وده بيستعمل في علاج الدبريشن، تمام؟ يبقى هو كونترا انديكيتد مع الهيباتيك ديسيز ومع الازماتيك بيشنت ومع MAOI. بيحصل معاهم ايه؟ ده علاج الدبريشن، هالوسينيشن، ديليريوم، هايبر بايركسي. ديليريوم اللي هو الهذيان، خلاص؟ هالوسينيشن هلوسه، هايبر بايركسيا اللي هو درجه الحراره تعلى كتير عن النورمال، تمام؟ كلوبيوتينول احنا بنقوله من باب المعرفه، بس هو فعلا اتسحب في الدول الكبيره. دروب 60 ملغ بير ملي، انجكشن 20 ملغ بير 2 ملي، تابلت 40 ملغ. معنى ان هو اتسحب، احنا بناخد فكره عنه، معنى ان هو اتسحب المفروض ما يجيلناش في الامتحان. خلاص؟ احنا قلنا كلوبيتينول دلوقتي ان هو ادلت 30 ل 40 دروبس اور 1 to 2 تابلت تي اي دي، تشيلدرن 1 دروب لكل كيلو جرام تي اي دي. كونترا انديكيشن ابيليبسي بريجنسي. اتسحب ليه؟ لانه لقى ان هو بيعمل برولونجيشن للكيو تي انترفال، خلاص؟ في الهارت. انتي تاسيف ميكانيزم اوف اكشن. Non-opioid suppress the cough reflex by preventing the cough reflex from being stimulated. الكاف ريفلكس هيتمنع انه يحصل له ستيموليشن، فبالتالي هيحصل سبريشن للكاف ريفلكس. خلاص؟ ده في النون اوبيويد. طب اكزامبل عندنا، اشهر اكزامبل ايه؟ حاجه اسمه بنزو ناتيت. بنزو ناتيت، تمام؟ تسالوا البيرلز ده الاسم الثاني، بس خلينا احنا في البنزو ناتيت. Antitussive indication used to stop the cough reflex when the cough is non-productive and or harmful. Antitussive indication. امتى انا الجا للانتيتاسيف؟ امتى الجا للانتيتاسيف؟ Used to stop the cough reflex when the cough is non-productive. خلاص؟ يعني ما بيشيلش، مش بيطلع لي سبيوتم ولا بلغم ولا سكريشن. and harmful or harmful او مؤذي. زي قلنا حالات العمليات الهرنيا او في اي سبب بيخلي البيشنت لو استعمل كل عضلاته يبقى مؤذي ليه الكف في الحاله دي. في الحاله دي بلجأ للانتي تاسيف. انتي تاسيف سايد افكتس. البنزوناتيت بيعمل ايه؟ ديزنس، هيدك، سيديشن، نوزيا اند اذرز. تاني يا جماعه احنا قلنا في اخر محاضره ان السايد افكتس تبقى مهمه جدا، ميكانيزم اوف اكشن مهمه جدا. هل معنى كده ان ما بيجيش كويشنز في الحاجات الثانيه؟ لا بيجي، بس لازم الكويشنز تحتوي على الحاجتين دول. يبقى البنزوناتيت ديزنس، هيدك، سيديشن، نوزيا اند اذرز. طب الدكستروميزورفان ديزنس، دراوزنس، نوزيا. تاني يا جماعه، البنزوناتيت ديزنس، هيدك، سيديشن، نوزيا اند اذرز. دكستروميزورفان ديزنس، دراوزنس، نوزيا. طب الاوبيويد سيديشن، نوزيا. خلي بالكم ان الديزنس مشتركه في الحاجتين اللي فوق، تمام؟ وبين الدكستروميزورفان والاوبيويد الايه؟
برضو الديزنس عندي هنا مشتركه، السيديشن مشتركه ما بين البنزوناتيت والاوبيويد. سيديشن، نوزيا، فوميتنج، لايتي هيدنس، كونستيبيشن. يعني ايه كلمه لايتي هيدنس؟ يعني البيشنت يحس ان هو هيدخل جوه فينتنج اتاك، ان هو هيغمى عليه. يبقى الاوبيويد سيديشن، نوزيا، فوميتنج، لايتي هيدنس اند كونستيبيشن. اكسبكتورنس، طبعا من اسمها اكسبكتورنس اللي هي بتعمل ايه؟ اكسبكتورنس طارده للبلغم، طارده للبلغم. احنا كل ده كنا بنتكلم فيه دراي كاف. طب بيشنت جاي لي مش دراي كاف، عنده برودكتيف كاف، طب بعمل له ايه بقى؟ بعمل له اللي هو الاكسبكتورنت، تمام، والميوكوليتيك. لازم البلغم ده يتطرد بره، يتطرد بره. Expectorant definition: drugs that aid in the expectoration, removal of mucus. الدراجز اللي هي بتساعد في removal of mucus. Reduce the viscosity of secretion. تمام؟ Disintegrate and thin secretion. يبقى أول حاجة drugs that aid in the expectoration أو removal of mucus. تاني حاجة reduce the viscosity of secretion. يعني إيه؟ بتعمل reduction لكثافة السكريشن، viscosity. ثالث حاجة disintegrate and thin secretion. عارفين لما تجيبوا حاجة وتفتتوها لقطع صغيرة فتبقى thin، فهي بتعمل disintegration and thin secretion. Expectorants mechanism of action: direct stimulation, reflex stimulation. Final result: thinner mucus that is easier to remove. النتيجة النهائية إن الميوكس هيكون thinner، تمام؟ فبالتالي هيكون easier to remove. Expectorant mechanism of action: reflex stimulation. Agent causes irritation of the GIT tract. Agent causes irritation of the GIT tract. Loosening and thinning of the respiratory tract secretion. يبتدي تبقى loose، يعني مش hard، تبتدي تبقى loose and thin عكس thick، تمام؟ Loosening and thinning of respiratory tract secretions occur in response to this irritation. نتيجة للirritation of GIT tract هيحصل loosening and thinning of respiratory tract secretion. طب example حاجة اسمها جوانفيزين أو جوافينيزين، خلاص؟ ده example مشهور للإكسبكتوريشن أو الإكسبكتور. طيب إحنا قلنا direct stimulation: the secretory glands are stimulated directly to increase their production of respiratory tract fluids. The secretory glands are stimulated directly مباشرة to increase their production of respiratory tract fluids. Example زي إيه؟ iodine containing products such as iodinated glycerol and potassium iodide. أكيد كلنا سمعنا عن البوتاسيوم iodide، مش كده؟ طيب يبقى direct stimulation: secretory glands are stimulated directly to increase their production of respiratory tract fluids. طب ليه بعمل increase؟ عشان ابتدي اطلعه بره. Example: iodine containing products such as iodinated glycerol and potassium iodide. Mucolytic: bromhexine and NAC, N-acetylcysteine and bromhexine. ده الميوكوليتيك. طب من اسمها ليتك، كلمة ليتك دي بتيجي في الآخر بتعمل إيه؟ تكسير، مش كده؟ ميوكو اللي جاية من ميوكس، تمام؟ طيب برomhexine ده عبارة عن الجزير 4 مللي جرام بير 5 مللي. طبعا الجزير دي خدناها اعتقد في الدراجز في الفارما في الاول خالص، ولا ما خدناهاش؟ لا، سويتنج فلويد يبقى معاه الكحول، خدناه في الحاجات الاساسيه في الفارما، مش كده؟ بس هو سنه ثانيه. طيب يبقى هو عباره عن الجزير 4 مللي جرام لكل 5 مللي.
انجكشن 4 مللي جرام لكل 2 مللي، تابلت 8 مللي جرام. دوز ادلت 1 to 2 تابلتس. خلاص 1 to 2 تابلتس تي اي دي 3 مرات في اليوم. من 5 ل 10 سنين 4 مللي جرام كيو اي دي 4 مرات في اليوم. وبعدين اقل من 5 سنين 4 مللي جرام بي اي دي مرتين في اليوم. خلاص؟ مثلا زي هذول الارقام. نعم. 4 مللي جرام 8 مللي جرام. مهم. برومهكزين مهم. مهم. الادويه اللي قبل اللي هي نسيت اسمها. كان احنا 15 هنعمل يعني عموما نحفظها ولا لا؟ نعم. يعني عموما الدوزج نحفظها ولا لا؟ الدوسج في الحاجات المهمه انا بعمل ريفيجن تاني للمحاضره وانا بتكلم هقول لكم تحفظوا ايه بالظبط. ساعتك كام عشان عايزين نعمل ريفيجن للنقط المهمه؟ طب كويس. يبقى البرومهكزين عرفنا يا جماعه ان هو الجزير والانجكشن ايه واخبار التابلت ايه والدوز اخبارها ايه سواء في الادلت او اللي عنده من 5 ل 10 او اقل من 5. Bromhexine mechanism of action. Bromhexine is an oral mucolytic agent with a low level of associated toxicity. Bromhexine is an oral mucolytic agent with a low level of associated toxicity. Associated toxicity بتاعته low. Bromhexine acts on the mucus at the formative stage in the gland. في مرحلة التكوين جوه الجلاند هو بيشتغل على الميوكس. Within the mucus secreting cells. Bromhexine disrupt بيعطل the structure of acid mucopolysaccharide fibers in mucoid sputum and produce a less viscous mucus which is easier to expectorate. يعني بيخلي الميوكس أقل في الفيسكوستي وبيعطل تكوينه في الجلاند. Contraindication. Bromhexine is contraindicated for use in patient with known hypersensitivity. أنا عارف أنا طبعا باخد الهيستوري بتاع البيشنت كويس جدا. طب أنت خدت الدراج ده قبل كده حصل لك hypersensitivity؟ لا خلاص ما نكتبوش. Or idiosyncratic reaction. idiosyncratic reaction أكيد عدت عليكم قبل كده اللي هو الرياكشن بيبقى غريب أو شاذ أو مش متوقع أو مش related للفارماكولوجي. خلاص؟ يعني حاجة شاذة أو غريبة to bromhexine hydrochloride or any of the other ingredient in the product. خلاص؟ في الحالات دي أنا بمتنع إن أنا أديه للبيشنت. Bromhexine precautions since mucolytics may disrupt the gastric mucosal barrier الحاجز أو الحامي في الجاستريك mucosa. Bromhexine should be used with caution in patients with a history of gastric ulceration. patient جاي لي عنده already gastric ulcer وانا عارفه كويس قوي ان الميوكوليتيك بيعملوا disruption للجاستريك ميكوزال بارير. خلاص يبقى لازم يبقى في حذر مع البيشنت اللي عنده ulcer. Bromhexine use in pregnancy مهمة قوي لما البيشنت يجيلكوا فيميل وفي مرحلة التشايلد بيرنج. يعني ممكن نسأل برضو أخبار البريجنانسي إيه. use in pregnancy category إيه. Bromhexine has been taken by a large number of pregnant women and women of childbearing age without any proven increase in the frequency of malformation or other direct or indirect harmful effect on the fetus having been observed. ما لقوش ان في اي ضرر في حاله البريجنانسي على الفيتس وفي حاله التشايلد بيرنج بيريد او ايج. طيب lactation. It is not known whether bromhexine is excreted in breast milk or whether it has a harmful effect on the breastfeeding. مش معروف لغايه دلوقتي هل هو له harmful effect في حاله البريست فيدنج. Therefore, it is not recommended for breastfeeding mother. عشان كده احنا عشان مش عارفين فما بننصحش فيه في حالة breastfeeding mother unless the potential benefit to the patient are weighed against the possible risk of the infant. يعني ايه الجملة دي؟ في حالة واحدة بس لو احتمالية المزايا بتاعة الدراج أعلى من احتمالية possible risk to the patient. يعني احنا فعلا النيد مضطرين او محتاجين جدا نديه. Adverse reaction. Gastrointestinal
Side effects may occur occasionally with bromhexine and transit rise in serum aminotransferase. serum aminotransferase لو عالي ده معناه ان في ليجون في الليفر. تمام. Other reported adverse effects include headache, vertigo, dizziness, sweating, and allergic reactions. NAC injection 200 ملغ لكل ملي. قلنا NAC N-acetylcysteine. N-acetylcysteine 200 ملغ لكل ملي. تابلت 200 ملغ وإيفرفيسن تابلت 600 ملغ. شو اللي EFS شو؟ نعم؟ EFS شو؟ اللي هي التابلت لما بتحطها في الميه بتدوب زي فيتامين سي كده. إيفرفيسن. خلاص؟ طيب. NAC mucomist is used for treatment of abnormal, sticky, or thick mucus secretion in various lung problems. Chronic emphysema, bronchitis, asthmatic bronchitis, pneumonia, during anesthesia following surgery or various lung tests. تاني يا جماعة. الميوكوميست هو ال NAC. الميوكوميست هو ال NAC. is used for treatment of abnormal, sticky, or thick mucus secretion in various lung problems. e.g. في صوت كده. طيب. e.g. chronic emphysema, bronchitis, asthmatic bronchitis, pneumonia, during anesthesia following surgery or various lung tests. خلاص؟ طب دي الحالات اللي هو indicated فيها ال NAC أو الميوكوميست. Guaifenesin help loosen mucus and thin bronchial secretion to get rid of the bronchial passageways of bothersome mucus. الحاجات الميوكس المزعج ده بيساعد ان هو يتخلص منه في البرونكيال باثواي عن طريق loosening of the mucus and the thin bronchial secretion. Drain bronchial tubes يعني بيعمل زي صرف او مصرف كده للبرونكيال tubes and make cough more productive. بيخلي الكاف more productive. Help loosen فليجم. الفليجم او الفليجم ده عبارة عن البلغم and thin bronchial secretion in patient with stable chronic bronchitis. تاني يا جماعة. Guaifenesin help loosen mucus and thin bronchial secretion to rid the bronchial passage أو pathway of bothersome mucus عشان تتخلص من الميوكس المزعج. Drain bronchial tubes بيعمل عملية صرف من البرونكيال tubes and make cough more productive. Help loosen phlegm أو البلغم and thin bronchial secretion in patient with stable chronic bronchitis. في حالات ايه؟ في حالات البيشنت اللي عندهم stable chronic bronchitis. Guaifenesin syrup 100 ملغ لكل 5 ملي. syrup adult and children 12 years of age and older 2 to 4. هتقولي الكلام ده مهم؟ مهم. مهم. Syrup adult and children 12 years of age and older 2 to 4 teaspoon 200 ملغ to 400 ملغ every 4 hours. خلاص؟ not to exceed 2400 ملغ. طب السؤال يجي هنا ازاي؟ السؤال يجي هنا يا ترى exceed قد ايه عشان يبقى انا كده يعني not exceed ايه؟ not exceed 2400 ولا 1000 ولا 2500 ولا 3000؟ الارقام الثانيه. خلاص؟ ما هو انت بص هتقارن. انت هتعمل جدول كده صغير في البيت وهتعمل كام تي سبون، يعني كام معلقه هنا وكام معلقه هنا وكام كل معلقه تساوي كام. Children 6 years to under 12 years of age 1 to 2 teaspoon 100 ملغ to 200 ملغ every 4 hours not to exceed 1200. خلي بالك كل ما السن بيصغر كل ما انت ما تقدرش تعدي رقم معين. خلاص؟ 1200 ملغ in 24 hours. Children 2 years to under 6 years of age half to 1 teaspoon 50 ملغ ل 100 ملغ every 4 hours not to exceed 600 ملغ.
يعني 6 تي سبون in 24 hours. children بقى 6 months to under 2 years of age طبعا اقل بكتير. a common dose هتدي ربع لنص تي سبون 25 ل 50 مللي جرام every 4 hours not to exceed ما تعديش 300 مللي جرام. طب احنا يعني القصه دي صعبه ولا سهله؟ لا سهله لو عملنا جدول كده في البيت بالسن الايدج والدوز. خلاص. expectorant serum each 5 مللي contain جوافينيزين. ده بيكلم لي على حاجه اسمها expectorant serum. جوافينيزين 100 مللي جرام، كلورفينرامين 2 مللي جرام، فينايل بروبرانولامين 5 مللي جرام. expectorant سيرب تاني كل 5 مللي يحتوي على جوافينيزين 100 مللي جرام، كلورفينرامين 2 مللي جرام، فينايل بروبرانولامين 5 مللي جرام. طب حاجه اسمها expectorant كودين سيرب each 5 مللي contain جوافينيزين 100 مللي جرام، كلورفينرامين 2 مللي جرام، فينايل بروبانولامين 12.5 مللي جرام. نفس المحتويات الاسامي زي اللي فات بس بالاضافه ليها كودين فوسفات 10 مللي جرام. تمام؟ بتسالوني بقى على الدوزس. الدوزس ازاي يعني هنهتم بيها؟ طب يا ترى ايه اللي هيجي فيه دوزس؟ تعالى بقى هات لي المحاضره من الاول عشان اقول لكم. الأول هي من الأول أعطيك كل في واحد أرقام. نعم. كل سلايد فيه لا أرقام. هات بس احنا هنعمل ريفيجن. هات بس من اول ايوه بس. احنا قلنا كاف فيسيولوجي كاف ريفلكس induce cough expectoration initiated by irritation of sensory receptor in respiratory tract to remove secretion or foreign objects. يا ريت كده ورقه وقلم يا جماعه، كل واحد يكتب اسمه ورقه وانا بشرح للمره الثانيه. ورقه كبيره كده وتعدوها على بعض. خلاص؟ يعني تكتبي اسمك وتعديها على اللي جنبك وهكذا يعني. تمام؟ والنهارده التاريخ واسم المحاضره. تاريخ اليوم واسم المحاضره. يبقى كاف فيسيولوجي يا جماعه في كاف ريفلكس induce cough expectoration initiated ازاي؟ irritation of sensory receptor in the respiratory tract to remove secretion or foreign object. فيما عدا الارقام اللي انتم مستصعبينها اعتقد ان المحاضره مش صعبه. مش صعبه مش كده؟ بس الارقام كثير. نعم؟ الارقام كثير. لا الارقام تخرب اللي هي الدوز تقصد؟ ما احنا هنقول دلوقتي ايه المهم عندنا. خلاص؟ طيب. two basic types of cough. productive cough زي ما قلنا اللي هو بيشيل معاه او بيطرد لي معاه السكريشنز بقى والسبيوتم. congested remove excessive secretion. non productive cough اللي هو الكحه الناشفه. في ناس كتير للاسف في مصر ما اعرفش هنا ولا لا تروح للصيدلي مثلا دكتور الصيدلي تقول له احنا عايزين دواء كحه. طيب ما هو دواء كحه ما هو لازم تكون محدد، عشان كده البريسكريبشن مهمه. هل دراي كف؟ هل ممكن اديك دواء كحه يخلي العمليه اسوء؟ لازم نحدد نوع الكف الاول. تمام؟ productive cough و non productive cough. coughing most of the time coughing is beneficial. في معظم الوقت الكف عندي beneficial يعني له فايده. remove excessive secretion remove potentially harmful foreign substance. ممكن يكون دخل جسم غريب على فكره. احيانا الاطفال بيبلعوا حاجات كتير ويدخلوا حاجات غريبه. الكف طبعا بفضل ربنا ممكن يطرد ده بره. تمام؟ In some situation coughing can be harmful such as قلنا زي عمليات الهيرني او العمليات الجراحيه بستعمل كل العضلات، فده غلط لو في عمليه جراحيه ريسنت معموله. طيب احنا قلنا ان هو beneficial. طيب الانتيتاسيف definition drugs used to stop or reduce coughing. يا اما بيوقف الكف خالص يا اما بيقلله. opioid and non-opioid used only for non-productive cough. امتى بقى؟ في non-productive cough، في الدراي cough. خلاص؟ other drugs. طب هل في drugs تانية؟ في bronchodilators بيوسع الشعب، انتي هيستامين مضادات الهستامين، ولوكال انستيك قلنا ازاي بيستعملوا. ممكن
من خلال نيبولايزر. خلاص؟ Opioids suppress the cuff reflex by acting on the cuff center in the medulla. ده مهم يا جماعه الميكانيزم. هقول تاني الميكانيزمات مهمه قوي. ازاي الاوبيويد بيشتغل؟ suppression of the cuff reflex by acting on the cuff center in the medulla. example كودين، هيدروكودون، ديكستروميزورفان، كلوبيوتينول. قلنا كلوبيوتينول مش هنركز عليه، نركز على الكودين، هيدروكودون والديكستروميزورفان. كودين يوز ناركوتيك انالجيسيك antitussive direct central action in the medulla, high abuse potential, consider drug interaction CNS depressant. طيب هنيجي بقى من اول هنا الارقام يا جماعه، من اول هنا الارقام اللي هي اللي انتوا يعني مهتمين فيها. adverse effect اقل من 10%، سوري اكتر من 10%، drowsiness constipation. خلاص؟ طيب من 1 ل 10 CNS dizziness confusion euphoria malaise headache restlessness CNS stimulation. respiratory SOB ده اللي هي shortness of the breath. shortness of breathing يعني مش قادر يتنفس لغايه الاخر. خلاص؟ dyspnea use with caution in patient with لو patient جاي لي عنده respiratory disorder لازم اخد بالي كويس قوي وانا بكتب له كودين. خلاص؟ لانه ممكن يعمل لي SOB dyspnea skin rash ارتكاريا GIT زيروستوميا يعني جفاف في الفم، انوركسيا يعني قله شهيه للطعام، NV اللي هو ايه؟ NV اللي هو اختصار ايه تفتكروا؟ نوزيا وفوميتنج. برافو عليك. GU decrease urination and urethral spasm. تمام؟ ده بالنسبه للكودين. دextromethorphan هيدروبرومايد تابلت 5. ده مهم بقى، مهم يا جماعه. تابلت 15 مللي جرام، دروب 4 مللي جرام بر مللي، سيرب 15 مللي جرام لكل 5 مللي فور دراي كاف. Dextromethorphan is an antitussive agent and like the isometric lever. يفرق عن ايه بقى؟ ده سؤال برضه في الامتحان. ايه الفرق بين الدكستروميثورفان والليفورفانول؟ ايه الفرق بينهم؟ No analgesic and addictive properties. لا هو analgesic ولا هو بيعمل addiction. The drug acts centrally and elevates the threshold for coughing. It is about equal يعني مش بسهولة البيشنت يكح. It is about equal to codeine in depressing the cough reflex. In therapeutic dose dextromethorphan does not inhibit ciliary activity اللي هي مهمة أوي، اللي هي بتكنس الفورين بوديز والسكريشن بره. Dextromethorphan is rapidly absorbed from the gastrointestinal tract and exert its effect in. مهم يا جماعة. exert its effect في ايه؟ من 15 ل 30 minute، والديوريشن عندي قد ايه؟ من 3 ل 6 ساعات. مهم. كل ما يجي رقم هقول لكم إذا كان مهم ولا لا. Dextromethorphan may produce central excitement and mental confusion. Very high doses may produce respiratory depression. لو high doses بقى هتعمل لي respiratory depression. One case of toxic psychosis, hyperactivity, marked visual and auditory hallucination. مهمة الحاجات دي، مهمة من أول كلمة التوكسيك دوزس بتعمل إيه. After ingestion of a single dose of 20 tablet. بلع 20 tablet 300 مللي جرام has been reported. طيب caution يعني أو contraindication hepatic disease asthmatic with MAOI monoamine oxidase inhibitor. بيحصل معاها ايه؟ hallucination delirium hyperpyrexia. طب مهم الكلام ده؟ مهم الكلام ده. كلوبيتينول هنعديه لأنه مش مهم أساسا، اتسحب هنعديه برضو. Antitussive mechanism of action. Non-opioids suppress the cough reflex by prevent the cough reflex from being stimulated. همنع الكاف ريفلكس انه يحصل له ستيموليشن اصلا. طيب احنا دلوقتي فين؟ في النون اوبيويد. اكزامبل بنزوناتيت. Antitussive indication used to stop the cough reflex when the cough is non-productive and or harmful. Side effect benzonatate, dizziness, headache, sedation, nausea and others. هتلاقيهم بيشتركوا في حاجات معينة. دextromethorphan, dizziness, drowsiness, nausea, opioid, sedation, nausea, vomiting. lightheadedness دي للاوبيويد. وconstipation اللي هو يحس ان هو على وشك الاغماء
او يدخل جوه فينتنج اتاك. expectorant drugs that aid in the activation or removal of the mucus, reduce the viscosity of secretion, disintegrate and thin secretion. مهم الكلام ده، المهمة بتاعت الاكسبكتورانت مهمة أو الديفينيشن. mechanism of action direct or reflex. Final result thinner mucus that is easier to remove. طيب reflex stimulation agent causes irritation of the GIT tract, loosening and thinning of the respiratory tract secretion occur in response to this irritation. Example, guaifenesin. Direct stimulation, secretory glands are stimulated directly to increase their production of respiratory tract. Example, iodine containing products زي potassium iodide والiodinated glycerol. Mucolytic bromhexine and NAC. bromhexine elixir 4 ملغ لكل 5 مللي، انجكشن 4 ملغ لكل 2 مللي، تابلت 2 ملغ. الدوز ادلت 1 to 2 تابلت اللي هو 10 to 20 الكزير تي اي دي، يعني 3 مرات في اليوم. مهم بقى الدوزس دي؟ مهمه؟ لا. لا ليه بقى؟ انت بتساليني. لا مهمه. مهمه يا جماعه. خلاص؟ الادلت مهم ومن 5 ل 10 سنين مهم، واقل من 5 سنين مهم. bromhexine mechanism of action oral mucolytic agent low level of associated toxicity. bromhexine act on the mucus في مرحلة التكوين بيشتغل عليه. disrupt the structure of acid mucopolysaccharide fiber، عشان كده بيعمل less viscous mucus which is easier to expectorate. contraindication امتى؟ non hypersensitivity أو idiosyncratic action to bromhexine hydrochloride أو any other gradient في البرودكت نفسه. precaution since mucolytic may disrupt بتعطل الجاستريك mucosal barrier. bromhexine should be used with caution in patient with history of gastric ulceration. bromhexine قلنا في البريجنانسي ثبت ان هو مش مضر في البريجنانسي ولا في التشايلد بيرنج. لاكتيشن نوت نون، عشان كده نوت ريكومندد فور بريست فيدنج. adverse effect في الجي اي تي side effect occur occasionally with bromhexine. transit rise in serum amine transferase اللي بيبين لي ان في ليجون في الليبر has been reported. other reported adverse effect headache, vertigo, sweating and allergic reaction. NAC الارقام دي مهمه؟ مهمه. شو مش مهم؟ كلهم سؤالين يا دكتور. 200 ملغ بر ملي، 200 ملغ، ايبرفيسنت 600 ملغ. هل الصفحه دي كبيره يا جماعه؟ فيها 3 حاجات. الارقام تدخل ببعض. وبعدين في دراج انا لغيته خالص اصلا في الشرح لانه ما بقاش مستعمل. انت بس هقول لك حاجه، انت لما بتروح البيت او بتروحي البيت يا دكاتره بتعمل ايه؟ مش بتذاكر المحاضره، بتقروها بس. بتقروها، اول ما تقروها خلاص اترتبت هنا. لما بنيجي نذاكرها تبقى سهله جدا بعد جدا. Mucomist is used for treatment of abnormal sticky or thick mucus secretion in various lung problems, chronic emphysema, bronchitis, asthmatic bronchitis, pneumonia, during anesthesia following surgery or various lung tests. طب guaifenesin ده help loosen mucus and thin bronchial secretion to get rid to read the bronchial passage ways of bothersome mucus, drain صرف البرونكيال tree أو tubes and make cough more productive, help loosen phlegm أو phlegm اللي هو البلغم and thin bronchial secretion in patient with stable chronic bronchitis. السؤال هنا البيشنت مع الستيبل bronchitis بستخدم له إيه في حالة الميوكس؟ guaifenesin سيرب 100 ملغ لكل 5 مللي. قلنا الادلت والتشيلدرن دوز طبعا بتبتدي كل ما السن يقل كل ما الدوز تقل. اول دوز مش مسموح اكتر من او مش مسموح ان انا اعلى اكتر من 2400. تاني حاجه مش مسموح اعلى 1200. تالت حاجه مش مسموح اعلى من 600. اخر حاجه مش مسموح اعلى اكتر من 300 طبقا للسن. سبكتران سيرب اتش 5 مللي كونتين guaifenesin، كلورفينرامين، فينايل بروبرانولامين. مهم الارقام؟ نعم؟ مهم الارقام؟ لا.
ثانية واحدة بس. انت ممكن بس لو قلت لي المكونات ماشي الحال. الاسماء. الاسماء ماشي الحال. كل الناس كتبت يا جماعة تاريخ اليوم واسم المحاضرة. اكسبكتورانت كودين سيرب اتش 5 مللي كونتين زي ما قلنا جوافينيزين كلورفينرامين فينايل بروبانولامين، وبزيد عليهم كودين فوسفات. لان فوق مكتوب اكسبكتورانت كودين سيرب. خلاص؟ ساعتك كام؟ إلا 10. هو أنا المفروض إن أنا بشرح لكم لغاية 50 دقيقة. لو حد عنده أي أسئلة. أرقامها برضه بس مكونات صح؟ مكونات. المحاضرة يا جماعة سهلة ولا صعبة؟ أعتقد إن هي مش صعبة. لا سهل. مش كده؟ ربنا يوفقكم وترجعوا تقروها على طول إن شاء الله. نعم؟ عايزة أطلع بس بره ايوه هيك. ليه من ساين إن؟ لا هون. من فين بقى بالظبط؟ المفروض كنت أعمل ستوب ريكوردينج الأول. طب بصي، طب هاتي. وتش احنا عملنا ستوب ريكوردينج.